بزاف في الطياب وكيعاوننا اختي في الكوزينه. اول حاجة مشيت للسوق، خديت واحد الكمية ديال القزبر ومعدنوس يكونوا نفس الكمية. هنايا دزت اختي ضربت لهم واحد الغسله اكثر من 3 المرات باش نتحيد منه ديك التراب كامل. دزت هنا نقيتو وقديتو باش غادي ندوزو للمرحلة الاخرى، هي انني خاصني ضروري من تنشف، وهذا هو السر باش كيدوم معاك مده طويلة القزبر ومعدنوس اختي في الثومه وكيجيك ساهل في الطياب. شوفوا هنايا الورقة كيفاش ناشفة. خديت انا واحد الكمية كبيرة ديال الثومه اللي غادي نطحن معاها. خديت انا زويته بلديه وغادي ناخذ الملحة. صافي هنايا دزت البنات كنقردو، نحاول انني نقطعو تقراض رقيق باش كيجيني ساهل حتى فاش كنبغي نطحنو في ال hachoir. صافي هنا خديت واحد الكمية ديال الثومه، غادي نزيد عليها الملحة، غادي نطحنو مزيان البنات في ال hachoir. شوفوا كيفاش غادي يولي بحال هكا. ضروري السر ديالو باش يدوم معنا مده طويلة، وكنأكد عليكم القرعة ديال الزاج تكون ممسوحة مزيان، كتخوي فيها زويته بلديه وصافي. كنبدا ندير هكا، كنبدا نعمر في.